نربط بسؤالي سلباجي، وكما تابعنا في اواخر الاسبوع يعني وشفنا شنو اللي صار في بعض المدن من الجنوب التونسي. تململ صار، ناس عبروا عن استيائهم بعد تصريحاتك الاخيره على امواج اذاعه اجنبيه. كيفاش تحلل الاحداث اللي صارت في الجنوب؟ لابد ان نذكر الجميع الفتنه اشد من القتل. هذه ثم محاوله فتنه. ليش؟ لاني انا ما قلتش الكلام هذا بالكل. لو كان قلت راني قدمت اعتذاراتي للشعب التونسي. هذه الجنوب عمري ما تكلمت عليه، الشمال عمري ما تكلمت عليه، والبقاع كلنا نعرفها. رونا ثانيا انا نقول لك من سيدي علي بن عون حتى البن قردان ما ثم كان الخشيش اللي فيهم الارهاب. انا نقول لك من سيدي علي بن عون حتى البن قردان ما ثم كان الخشيش اللي فيهم الارهاب. هذه الجنوب عمري ما تكلمت عليه، الشمال عمري ما تكلمت عليه. انا قلت منافسي يعني نساندوه الصنف الفلاني والصنف الفلاني، وهذه واقع وحق، ومن واجبي أن نقول هذا. Vous sortirez en tête de ce premier tour. Il y aura un second tour. Oui, sûrement, oui. Alors, vous appelez qui à vous rejoindre? Comment ça va se passer, ce second tour? D'abord, il faut savoir que ceux qui ont voté pour M. Marzouki, c'est les islamistes. Ce sont que eux qui se sont arrangés pour être avec lui, c'est-à-dire les cadres de Nahda, c'est-à-dire le parti qu'on appelle, qui est encore plus extrémiste que cela. Nous avons aussi avec lui les salafistes djihadistes, et nous avons avec lui les ligues de défense de la révolution, qui sont tous des partis violents. اللي يكذبوا لازم يكون عندهم يعني ذاكره باهيه، لكن ساعه عندهم الكذب وما عندهمش الذاكره، ما يعرفش قال ويدخل لبعضه. انا هذه ما تقعليش. اكتب يا حسين، اكتب يا حسين، اكتب كل كلمه بيقولها وكل كلمه ما بيقولهاش. اكتب يا حسين، اكتب يا حسين،